ولكن le jeu collectif ملي تيكون العدد، الناس كيسحبوا دابا بان جيش وان قوة ديال الجيش هي العتاد. راه خطا، ماشي العتاد، راه التقنية ديال الاشخاص. وحنا المغاربة عندنا من انظم الجيوش في العالم. راه الحرفية الجيش، القوات المسلحة الملكيه، انا اللي كنعرفهم من الداخل، نقول للمغاربه: شتي الجيش المغربي، القوات المسلحة الملكية المغربيه، من الجيوش الاكبر احترافيا في العالم، وشهادات دول اللي شافوا القوات المسلحة الملكية كيفاش كتدخل في هذا الشيء اللي وقع في سوريا حاليا. غادي نعاود واحد الواقعة وقعت في الحدود ما بين الاردن وسوريا، كان فيلق من الجيش المغربي حاضر لمساعده اللاجئين، وكان مخيمات في الحدود ما بين الاردن وسوريا. ضربات واحد القنبلة في المخيمات اللاجئين، جميع القوات المسلحة الاجنبية هربوا وخلاو المخيمات فيها المرضى بوحدهم، والفيلق المغربي بقى مع بلاصتو، ومشاو دخلوا للمخيمات اللي بجوانبهم وقابلوا المرضى اللي الفيلق الاجنبي، واحد بلا ما نسميهم، جوج ثلاثة اللي غتشدهم الغيره، وبقاو تما والقنبله ضاربه تم والغازات السامة كدور، والجنود المغاربة ما تحركوش لان الامر تعطى ما تحركوش، وبقى معاهم القائد ديالهم. ها المغاربه، المغاربة ها هما. فعايحلموا شي وحدين، غايحلموا مع راسهم بانهم غادي يبقاو يزيدوا السلاح يزيدوا السلاح، راه غادي يخوفوا المغاربه. والله يا ولد عمي المغاربة راه شوكه صناره في حلقك ما تحيد لك، ما تتسرطش وما كتحيدش، كتبقى شاده شاده، كتخرج ال baleine من البحر. صناره المغاربة تيخرجوا بها baleine، وانا كنقولها لكم. راه شتي المغاربة راه شادين من المغرب حتى الخليج، وشادين من المغرب حتى لجنوب افريقيا، وشادين من المغرب اسبانيا. راه شوف اسبانيا عادي اللي درتي، وراه حنا جايين عندك، جايين عندك بقرايتنا، بعرفنا، بتجارتنا، بفلاحتنا، بصيدنا، بصناعتنا، وجايين عندك اودي اسبانيا. جايين، عاوج دير ال marché وعاود فتحي الباب ديالك، راه حنا داخلين داخلين وغادي نزيدوا. فرنسا راه علاش فرنسا معنقه المغاربة؟ لا ما عارفه مجرباتهم. علاش حنايا كان عندنا الحمايه، ما كانش عندنا استعمار، دول استعمرات، حنا راه الحمايه، وترى بغات دير هي استعمار، بغات ديرو وقدرات ديرو ودارتو. المغاربة عندهم واحد الطابع خاص في العالم الاسلامي كامل، طابع مغربي، عندنا واحد الطابع، هذاك الطابع وقيته اللي كيتحرك، والشريف الحمد لله محركو، رشاد واحد الطابع محركو، وقيته كيتحرك شي بحال داك le noyau réacteur اللي كيخدموا به السوافن. كاين واحد الغواصة كتخدم ب réacteur nucléaire وما كتبقى تحت الماء المدة اللي بغات، ما كيبقاش يخصها الوقود، ما كتقاداش من الوقود. الشيء اللي كيخرجهم من قاع البحر الماكله. واحد الخبير في الغواصات قال لهم كل لقاو شي رصيد باش نلقاو الماكلة بلا ما نطلعوا، قال لهم ما نطلعوش. هذوما المغاربه.